بسم الله الرحمن الرحيم. يا حكيم يا قديم إنك أنت الغفور الرحيم. يا معيد يا مبيد إنك أنت الغفور الرحيم. يا مفيد يا مدبر إنك أنت الغفور الرحيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت الغفور الرحيم. يا منيع يا سميع إنك أنت الغفور الرحيم. يا ظاهر يا باطن إنك أنت الغفور الرحيم. يا كبير يا متكبر إنك أنت الغفور الرحيم. يا حنان يا منان إنك أنت الغفور الرحيم. يا نبيل يا دليل إنك أنت الغفور الرحيم. يا هادي يا بادي إنك أنت الغفور الرحيم. يا قادر يا مقتدر إنك أنت الغفور الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك إلا سعة من فضلك الواسعة. فإنك قلت واسألوا الله من فضله، فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حكيم يا قديم إنك أنت الغفور الرحيم. يا معيد يا مبيد إنك أنت الغفور الرحيم. يا مفيد يا مدبر إنك أنت الغفور الرحيم. يا بعيد يا قريب إنك أنت الغفور الرحيم. يا منيع يا سميع إنك أنت الغفور الرحيم. يا ظاهر يا باطن إنك أنت الغفور الرحيم. يا كبير يا متكبر إنك أنت الغفور الرحيم. يا حنان يا منان إنك أنت الغفور الرحيم. يا نبيل يا دليل إنك أنت الغفور الرحيم. يا هادي يا بادي إنك أنت الغفور الرحيم. يا قادر يا مقتدر إنك أنت الغفور الرحيم. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وكفانا وآوانا، فكم ممن لا كافي له ولا مؤوي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا.
الحمد لله الذي عافاني في جسدي ورد علي روحي وأذن لي بذكره. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اغفر لي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. صبا صبا هنيئا مريئا من غير كد ولا من أحد من خلقك، إلا سعة من فضلك الواسعة. فإنك قلت واسألوا الله من فضله، فمن فضلك أسأل ومن عطيتك أسأل ومن يدك الملأ أسأل. اللهم إني أسألك يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أن ترحمني بلا إله إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.